جاد البي كيف بتشرحه؟ صعبة، ما بعرف، كثير مغير عن قبل. هو حدا نسي حياته، صارت كل حياته لعائلته. فالأبوة هي تضحية، تضحية بكل ما لكلمة تضحية من معنى. اف ما بحكي، ما بحكي، بس بغمره. تعيد بيي صراحة، بطلب بالمار شربل اللي يهتم فيه، أحلى معيادة بحس بوصل له إياها. هي يعني grâce à elle أنا فيني أعتبر حالي بي. أكل، حليب، حمام، غيار، couche، هالأشياء أنا كلها قبل ما كنت بتخيل إنه معقول أعملها. كمان بيفني حاله لحتى يأمن عائلته ما تعتاز شيء. بيي يعني مثلي الأعلى، كان كتير قريب مني بكل شيء. لك السؤال شو ثقيل. بس اجى ال baby، هون تغيرت القصة كلها. كل شيء بيتغير، مسؤوليات double وكل شيء. I'm very proud of my dad. I'm everything I am is because of him and because of my mom. حلو كتير. باب كتير بحبك، يعني انت كل شيء عندي. أحلى بي الدنيا كلها. خلص cut. من بي لبي، يعني إذا هو already صار بي بيعرف هالشعور اللي كلنا عم نقطع فيه، وبقول له الله يقويك وإن شاء الله تقدر تكفي، وأكيد كلنا بنطمح نأمن أحلى مستقبل لأولادنا. بدي أقول لهم bonne fête و good luck. هيدي حياة البي، ما بيترك أولاده إلا ليموت.